السلام عليكم. قبل ما ابتدي الفيديو وصفة النهاردة احب ارحب بكل المتابعين الجدد اللي انضموا لقناتي. انا نهى عثمان، قناتي للوصفات العالمية والاقتصادية. فيديو وصفة النهاردة هي طريقة اللحمة على الطريقة الباكستانية. فيديو جميل جدا ووصفة جميلة جدا وسهلة جدا وتنوع في وصفات اللحوم. يلا بينا هنشوف هنعملها ازاي. كل اللي هحتاجه نص كوباية من الزبادي، وكمان عليهم معلقة كبيرة من البهارات الجرام مسلة او البهارات الهندية، وعملناها مع بعض قبل كده في القناة، وهسيب لكم لينك الفيديو بتاعها في صندوق الوصف. وكمان نص معلقة من الملح، وكمان عليهم نص معلقة تاني من الفلفل الاسود. تتبيلة بسيطة جدا، بس صدقوني تاخدنا لمطبخ تاني ومطبخ يعني مش هين في وصفاته، وطريقة جديدة ووصفات اللحوم. هنقلبهم كده مع بعض جدا لحد ما يمتزج الخليط كله مع بعض. يستحسن ان احنا ننقل اللحمة فيها في التتبيلة دي لمدة على الاقل 3 ساعات. هيبقى عندي هنا نص كيلو من اللحمة متقطعة قطع، سواء كبيرة وصغيرة الطريقة اللي انتوا بتفضلوها، بس اللحمة قطع مش لحمة بفتيك شرايح، لا احنا عايزين هنا القطع. هنزل باللحمة في التتبيلة وهقلبها مع بعض كويس، وصدقوني اضمن لكم بنسبة 95% ان شاء الله هتاكلوا النهاردة لحمة بطريقة جديدة جدا، والكل قالكوا عن طريقتها من كتر ما كانت جميلة وريحتها حلوة قوي. وعشان نكمل مرة منساش اشترك في القناة وافعلوا زر الجرس على الكل، وياريت تضغطوا لايك للفيديو. في حلة غير قابلة للصق نزلت حوالي بربع كوباية من الزيت، وكمان نزلت عليهم بالمطيبات بتاعتي، هي الليمون المجفف وكم ورقة من اللورة وعود من القرفة. نقدر نحط حبهان هنا، بس صدقوني البهارات التندوري او البهارات الهندية مش محتاجة حاجة خالص. كان عندي 3 بصلات في الحجم المتوسط، قطعتهم جوانح او شرايح، وبعد ما قلبت المطيبات في الزيت هفضل اقلب في البصل لغايه ما يبقى لونه شفاف او يدبل بمعنى اصح. بعد كده هنزل على طول باللحمه، وكل ده على نار متوسطه، ويمكن كمان اقل من المتوسطه. هاجي هنا يكون اهو بقى شفاف ودبلان، هنزل على طول باللحمه بالتتبيله زي ما هي على طول. تمام. وهرفع النار لفوق المتوسطة. ضروري جدا اللحمة تاخد صدمة، وعشان تاخد صدمة لازم النار تبقى فوق المتوسطة. لو قللنا النار عليها هتبتدي البصل ينزل ميته، وكمان اللحمة هتنزل ميتها، فمش هتاخد صدمة وهتدخل في مرحلة السوا على طول. فانا لازم ارفع النار لفوق المتوسطة علشان اخد اللون الجميل اللي انتوا شايفينه ده، اللون البني. هفضل اقلب باستمرار لغايه ما اخد اللون ده. وهيكون جنبي حوالي 4 حبات من الطماطم المتوسطه، اقطعهم لمكعبات، وكمان هنزل عليهم بعد ما اللحمه تاخد اللون البني ده، هنزل عليهم بقطع الطماطم. هفضل اقلب فيهم تاني باستمرار لغايه ما الطماطم تتهري معايا وتختفي تماما مع اللحمه. ضروري الخطوه دي جدا، تقليب طماطم تختفي مفيش اثر للطماطم. هنزل عليهم لغايه بس نغطي سطح اللحمه علشان اتاكد بقى ندخل في باين جدا لون المرقه بتاعتنا. بصوا بقى لونها جميل جدا، ولسه لما تستوي هتاخدوا لون جميل جدا واجمل من كده بكتير. دي لحمه على الطريقه الباكستانيه، شبه كباب الحله المصري، بس طبعا هو شبهه بس مش نفس الطعم، ده طعم تاني خالص. هغطي الحلة وعلى نار هادية هفضل اسيبها بقى لغاية ما تاخد وقتها واتأكد ان هي استوت تمام. بصوا بقى ده الصوص بتاعها الجميل، وبعد ما اللحمة بتاعتنا نضجت بصوا جمال التسوية وجمال اللون. حتى الصوص بتاعها ما تعرفوش بني، هو بني محمر، بس صدقوني كان الطعم حكاية. قدمتها مع رز عادي جدا، تقدروا كمان تاكلوها كأنها بعيش وغموس. بس صدقوني عجبت كل اللي اكل منها. ارجعوا جددوا في نوعية
ووصفات اللحوم ومش هتندموا. دي كانت فيديو وصفة النهاردة، اتمنى يكون نال اعجابكم. متنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس على الكل، واشوفكم في فيديو جديد قريب.